السلام عليكم. اليوم رجعنا وياكم vlog جديد. اليوم جايين نتسوق، والله محتاج مسواق للشقة. الجو حلو، قلنا نصور. شوفكم هذا المول كلش حلو همين. هذا مول اسمه بارك هاوس. يلا نرجع. يعني هنا يسوون هذا مال الحرارة، مال كيرونا. شو اسمها؟ مال كورونا، كيرونا. طبعا هذا ال gimbal اللي كنت ادور له قبل فترة، قلت لكم عليه، يظل مثبت التصوير من تمشي بأزرار التحكم هاي، تصوير، كاميرا، يمين يسار، بلوتوث، يبقى ثابت بقاعدة من جوا. يلا إن نحتاج نشتريه بالمستقبل، هسه ما محتاجينه. هاي كاميرات من السيارات أمامية، شكل على الشباك الأمامي على مود تسجل الطريق. أشوفكم تلفزيون عملاق كلش عاجبني، أشوفكم إياه كلش، بس غالي كلش همه. هذا حلو، هذا حلو، هذا باعوله عملاق. كلش عملاق. اليوم عازمكم على كلاوات. ليش كلاوات؟ لا عزمنا، سويها صدق؟ دائما اعزمكم، هذا المطعم شاهد. والله العظيم كذاب. ايش؟ طبعا هذا المطعم يسوي اكل راقي وكله حلال. اي بالمناسبة يعني مدينتنا اسلامية، فاكثر المطاعم بها حلال. إيه ما نواجه مشكلة بالأكل، نشتري لو ناكل برا ماكو أي مشكلة. طبعا نسينا نقول لكم المكونات. هاي بطاطا شاويها بالفرن، حاطها بسليفون، وبعدين مخلي عليها جبن وخبطن سوا وهرسهن، وبعدين خلى فوقها هاي الحبشكلات وياها زبدة، جزر وزبده وهاي الشغلات. اشرح. الله يعافيك. طبعا انا وابو علي شويه تعاركنا قليلا، هسه تصالحنا. تمام. هذا محمد عمي، هذول الجمهور شوي دكتاتوريين يريدون بس لهم. انا مأذين انه انا امنتج، تعال وياي صور، تعال وياي اطلع، وهذا كله ما قابل عليه. هاي شلون ضل؟ يا اخي قاعد نعطيه 25%. اي 25% بعد كل شيء ما حصلنا. يلا شو نسوي؟ نتحمل. احنا هسه اسالوا على اسمها ونكتب اسمها بالفيديو اللي يريد يجربها. والله هذا حلو. حلو، كلش حلو هذا والله. ايش قد سعره؟ 1299. 1200، يعني تقريبا 25000. طلع لهم زين السعر الاصلي مثل ما سويت الدقة فيه. هذا مخذ هذا التيشيرت وذاك القميص، راح يجربهم ونشوف نشتري، لا حتى مع الاكثر ما يشتري يعني. وهذا القميص هسه لبسه، ماكو اصغر منه مو؟ حرامات والله ابو حلو. يلا هسه جرب الثاني. والله حاتم خلينا نشوف. والله ارجع شوي، ارجع. شو زين؟ والله حلو قاعد. ايوه تبع تشوف. اخذه؟ ابو علي ايش راح تسوق؟ والله يفرق والله. على صوت. مواد للبيت. ايه. واكل مثلا دجاج وتيتي بصل طماطم خيار وهاي السوالف. نشوف ايش نحتاج للبيت بعدها بنشتري. يلا. إيه. طبعا بروسيا بس البوتيتا رخيصة. ايه كل شيء غالي. 14 روبل قد تقريبا 500 كيلو. هاي تشوفونها باذنجان، طبعا هي كانها خربانة، هاي بالشتاء راح تشوفون شلون سعرها يعلق. ابو علي يوم اشترى السوق كله. يلا هات. ابو علي يتسوق وحاتم يدفع. هسه خلصنا مسواقنا راجعين البيت، ننتظر التاكسي. طبعا حاتم والله يا اخي هذول الجمهور شنو هالكرم اللي عندهم؟ قال لي والله ما تدفع انا ادفع المسواق. والله وين انجبرت ادفع بمكاني بالله العظيم. انا مو دائما زوج وانقاص صادق جمهوري، بس نطب البيت قطن يا قطن يدفعن ما ادفعن. يلا مع السلامه.